ماني فاهمه والو. انا والله ما نعرف نهضر مور l'écran. كي نتلاقى ومن بعد تفهمي كي تعرفيني. والله عندها الحق، finalement عندها الحق. حفيظة بريكي كانت تقول لي راكي تحلبي فيها، راكي تبيني فيها، راكي تبريزونتي فيها. انا قلت مسكينه زواليه تخدم، نعاونها تبان منا، نبريزونتيها، ماكش ما تعاون دارهم كاش ما هادي. Mais finalement لفعة كبيرة وانا ما على باليش. معليش، normal، بصح ما تخميش، ديري واش ديري، impossible تلحقيني. تقارنيش روحك بيا كاع يا مخلوقه، راكي كبيرة عليا. اللي قدك راهم يربوا، مش لاتين بيا. راكم كاع شكون وحده كانت صاحبتي مانكا، ماشي مانكا، انا دخلتها في ال domaine تاع مانكا. كبيرة عليا، كنت وين نروح نديها تخدم معايا، عاونتها، نوصلها بطوموبيل ديالي، نرفدها من دارهم منا هادي. Mais ما على باليش، انا ما عندي حتى مشكل معاها و jamais كان problème بيني وبينها، mais وحدها ما باليش شافتني هكا ما حملتهاش، تهضر فيا، دخل روحها منا الكذب، surtout بالكذب. ربي يهدي ما خلق. هذا ما كان. مانيش حابة نقول لكم شكون، من باب مانيش حابة تولي معروفة باسمي. انا طلعتك فوق ما يكفي، c'est bon، مانيش حابة تزيدي الناس يولوا يعرفوك بيا انايا، parce que تحب لك باش الناس يولوا يعرفوك والناس لما يقولوا بشرى، non، ماشي بشرى بشرى، فهمتوني؟ ماشي كاع ايتيك بشرى. بشرى ما عندي حتى مشكل معاها، بشرى شغل اختيتو هكا، اختي الصغيره، شغل jamais كان عندنا مشكل وماهوش راح يكون ان شاء الله و jamais. نحبها بشرى، وانا انسان ما نحبوش ما نتبعو، ما نهضر عليه ما والو. هذه هي. نحو، ما تزيدوش تبعتولي كاع، ماشي كاع بشرى، ما تزيدوش تبعتولي بشرى.